خوتنا معاكم مغربي من الجالية اللي كاينة هنا في ميريكان. اول حاجة بغيت نقول لكم شكرا على التتبع ديالكم للقناة ديالي، افهمت سطة. وبغيت نقول للناس الجداد اللي يلاه غادي تصنتوا للفيديوهات ديالي مرحبا بكم، وما تنساوش ديروا الاشتراك للقناة ديالي باش الوقت اللي نحط شي فيديو جديد تكونوا على القرص. اليوم اسيدي جينا نهضروا على الموضوع اللي كان واقع البارح، اللي هو البارح 90 مليون ديال الناس اللي في ميريكان فاقت من نعاس وهي تفطر ودخلت الكونت بونكير ديالها حتى لقات واحد 1400 دولار تضحك محطوطة في الكونت ديالهم. الله يخلف على بايدن، الله يخلف على ميريكان. ولكن راه ما بقاتش في هذيك 1400 اللي دخلات. المشكل راه كاين في واحد القضية اخرى. المهم قبل ما نهضر في المشكل، البارح كنت داخل لمواقع التواصل الاجتماعي وما يبانوا لي بزاف ديال المغاربة في الجروبات ديال ميريكان اللي باركين يكتبوا ويضحكوا على العلاقات الزوجية، وحتى على الناس اللي ساكنين بيناتهم الزوافرية. شنو كاتبين؟ كل بارك يلغي بلغاه. المرأة باركة تقول اعطيني حقي، الراجل بارك يقول اعطيني حقي، الروميتات محيحين، اللي عنده شي كريديت يوقف عليه الاخر يقول لي اعطيني فلوسي راك خديتي 1400 دولار. الروينة نايضة ما بين المغاربة ديال ميريكان. المهم نرجع للمشكل. المشكل يا سيادنا هو مني دخلت 1400 دولار البارح عرفت شحال ديال المشاكل وشحال ديال الصداع ما بين الراجل ومرته وما بين الروميتات. المرأة تغوت تقول لي اعطيني فلوسي، والراجل يغوت يقول لك انا راه باك تنضرب حتى انا تمارة. واتقوا الله، واش نتوما العام اللي جاي لقاكم ضاربين على الفلوس؟ حنا راه المغاربة معروفين جينا حتى الفلوس. الروينة تنوض شحال ديال المشاكل الزوجية اللي عندها علاقة غير بالفلوس. دابا راه شحال من واحد دخلاتو 1400 دولار وغيمشي يحط 8000 دولار ولا 9000 دولار للمحامي على صداع المشاكل اللي وقعت ما بين الراجل والمرأة وواقفين على الطلاق. ايوا فكها دابا، الله يخلف على بايدن. دابا المشكل عندنا هو شحال من راجل وشحال من امرأة مني تيبغيو يتزوجوا. اكثرية الرجالة تيقولوا نمشيو نجيبو المرأة من المغرب، ولكن العقلية ديالو هو انه غيجيبها من المغرب باش يتحكم فيها ويشد لها فلوسها. وكاينين حتى العيالات حتى هما تتزوج من المغرب وتتجيبو وتتحكم فيه وتتاخد ليه فلوسه. يعني هاد المشكل ماشي غير من جهة الرجالة، راه حتى العيالات. ولكن من ورا المشكل المرأة تجيب الراجل تتحكم فيه، توقف على رجليه، تولي عارف، تيقول لها بسلامة الله يربح ربحي بهادوك فلوس، وتمشي يقلب على راسو وتولي يقلب على مرة اخرى. ايوا الراجل حتى هو تيجيب المرأة مغمضة، غير تجي حتى هي تتحلو ليها العينين تولي تهضر لك على الفلوس وعلى الدولار عمر.
ايوا حياتهم تبقى غادية غير المشاكل وغير صداع على الفلوس، باش يخدموا بجوج ويتعاونوا بجوج، وكل راه بارك يضرب ويخدم من جهة، تتبقى عندهم العقلية ديال ضرب ليا نضرب ليك. علاش حنايا بحال هكا؟ علاش اللي منكونوش العكس؟ تكون عندنا الفلوس شي حاجة اللي غير زايدة، ميخلقوش لينا المشاكل ونعيشو حياتنا هانيين بلا صداع بلا مشاكل. ولكن ما كاينش هاد القضية هادي. المشكل هو انه الا دخلتي غير الجروبات اللي كاينين في المواقع التواصل الاجتماعي تيبان لك المستوى ديال المغاربة والعقلية ديال المغاربة غير من الكومنتيرات ديالهم والتعاليق ديالهم والبوستات ديالهم والتصاور ديالهم. هنا تيبان لك العقلية كيفاش تفكر الجالية المغربية هنا في ميريكان، لا من ناحية الراجل ولا من ناحية المرأة. وتتلقى واحد النسبة كبيرة اللي عايشين غير في الصداع والمشاكل. الله يحفظ مع الله يسر. المهم بغيت نقول لكم المرة الجاية غادي تنوضوا صداع على الفلوس، غادي نوصل الميساج لبايدن نقول لي ممنوع تبقى تحط لينا في الكونت بونكار ديالنا شي ريال، تبدلوا شوية ارتاقوا شوية، راكم شوهتوا ولاو كلشي عارفنا المشاكل اللي كاينة في الجالية ما كاينش في شي بلاصة اخرى. الطلاق والولاد، المشاكل بالجملة. المهم ما غاديش نطول عليكم، الميساج ديالي راه وصل، عرفتوا المشكل فين كاين. حنا ديما مصادعين على الفلوس، حاولوا تبدلوا العقلية ديالكم باش حتى ولادكم اللي غيكبروا هنا في ميريكان يكبروا بعقلية زوينة ونقية، ماشي مقاتلين غير على الفلوس. بغيت نقول شحال ديال الناس اللي غادي يتبعوني، انا غادي نحاول انني نمشي بالطريقة اللي كنت بغيت نمشي عليها، هو انني نمشي دقة دقة ونحكي على المغربي اللي جا من المغرب حتى الميريكان، وشنو الصعوبات اللي شاف وشنو المشاكل اللي تيشوف واللي تيبانوا ليه، ونهضر حتى على الناس القدام اللي يحاولوا انهم ميوصلوش الميساج للناس الجداد وتخليوهم انهم يتمحنوا ويضربوا تمارة ويطيحوا في الحفرة كيف ما قلت في الفيديوهات القديمة. اللي عنده شي فكرة ولا شي موضوع وبغاني نتكلم عليه تواصلوا معايا، دخلوا عندي للفيسبوك صيفطوا ليا في البريفي، انا غادي نقرا الميساجات ديالكم وغادي نسمع الاوديوات ديالكم وغادي نحاول نهضر عليه في اي فيديو جديد ان شاء الله. خوتنا اللي بغيت نقول لكم على انه خاصنا نبدلوا الطريقة ديال الحياة ديالنا، راه الجالية المغربية راه ولات الريحة ديالها عاطية وكلشي ولا عارفنا، جميع الجاليات ولاو يضحكوا علينا، راه حتى هداك الشيء اللي تتكتبو تتبارطاجيو في المواقع التواصل الاجتماعي تعكس الصورة ديال الحياة الاجتماعية ديال الجالية. حاولوا تبدلوا وحاولوا تعرفوا شنو تتحطوا في المواقع التواصل الاجتماعي. مؤخرا ولا بنادم غير حاضي الاخر. بغيت نقول لكم تسناو الجديد، كاينين مواضيع غادي تكون سخونة اللي عندها علاقة بالجالية. يلا تهلاو تهلاو.